السلام عليكم متتبعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا طريقة تحضير مقروط بالتمر بدون قلي في الفرن. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نبقاو مع المقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاج هنايا عندي 400 غرام ديال السميده المتوسطه باش كنديروا الحرشه، يعني ماشي الغليظه. عندي 400 غرام اللي هي 3 ديال الكيسان ونص بالعبار ديال كأس الشاي او كأس العنبه. عندي 160 ملل من الزبده المذابه اللي هي كأس شاي عنبه مملوء. عندي الماء باش غادي نجمع هاد المقروط هذا، القليل من الملح، 4 معالق كبار من ماء الزهر. نبداو على بركه الله. كناخذ اناء غادي ندير فيه السميده وهاد الكأس ديال الزبده المذابه، وغادي نحاول ندخل هاد الزبده هادي في هاد السميده مزيان. غادي نضيف حتى هاد شويه ديال الملحه. الزبده مازال سخونه. سندخل هاد الزبده هادي مزيان هاد السميده. هنايا بعد ما دخلت ديك الزبده مزيان في هاد السميده هادي، دابا غادي نغطيها وغادي نخليها ترتاح مده ديال ساعه على الاقل. يعني اذا خليناها ترتاح اكثر من ساعه من الاحسن. هنايا بالنسبه للتمر عندي 400 غرام ديال التمر. هنايا ممكن تستخدموا الجاهز او لا تصاوبوا في الدار تفوروه. هنا هذا اللي عندي جاهز. عندي هنايا ملعقه متوسطه من الزبده، ملعقه كبيره من السمسم او الجنجلان، وعندي ماء الزهر على حسب هذا التمر هذا خصو حتى يولي لين. غادي نضيف على هذا التمر هذا غادي نضيف الزبده وهذا السمسم حتى هو او الجنجلان، لان التمر كيكون قاصح. فهاد الزبده هذه وممكن تستعملوا حتى الزيت، هي اللي كتخليه شويه يعني كيولي رطب ما كيبقاش قاصح. وغادي نزيدو نعاونو بهاد الزهر هذا اولا ماء الزهر. وغادي نبقى نعجن فيه هكذا حتى تولي عندي عجينه سهله للتشكيل. هنايا عجين التمر كنتحصل عليه بهذا الشكل هذا، يعني كنعجنو مزيان وكنديرو على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. دابا غادي نديرو بلاستيكه باش ما يدخلوش الهواء ويبس، وغادي نخليه هنايا ديك السميده اللي درنا لها الزبده. الا لاحظتوا الحبات كيفاش كيوليو، يعني الحبات ديال السميد كيتضاعف الحجم ديالهم. خليتها تقريبا 2 ديال السوايع. دابا غادي نقسموا الخليط على 2، ما غاديش نرونوه كله، ما غاديش نخلطوا الخليط كله باش ما يبسش لينا. دابا غادي نخلطوا غير شويه بشويه. غادي نضيف اولا ماء الزهر، وهنايا ما نعجنوش، غادي غير نخلطوا حتى تجمع لينا العجينه. ما نحاولوش نعجنوا باش دوك حبات السميد يحافظوا على القوام ديالهم، يعني يبقاو حبات ما يتعجنوش. غادي نزيد نضيف شويه دابا د الماء. كتكون عندنا عجينه بحال هكذا. هنايا كناخذها كنحاول نعطيها هذا الشكل هذا طويل. غادي نحل بهذه الطريقه. كنجيب تمر
بهذه الطريقه. وكنحاول نجمع السميده على هذا التمر هذا، كنجمعو مزيان هكا. من بعد كنضغط شويه بهذه الطريقه وهكذا. من بعد كنجيب هذا الطابع هذا الخاص ديال المقروط، الا ما كانش عندكم فقط زينوا بالموس من الفوق. غادي نبدا بهذه الطريقه، كنضغطو مزيان هكذا. وغادي نعاود هنايا نفس الطريقه، وكذلك هنايا. من بعد كنجيب موس وكنحاول نقطع هذا الزائد هذا بهذا الشكل هذا، باش نتحصل على مقروط متساوي في الحجم. وكنقطع على حسب الرشمه اللي عندي. كنتحصل على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا كيبان لكم. غادي نزيد نقطع. هنايا كملت داك السميد اللي كان باقي ليا بنفس الطريقه اللي شفتوا معايا في الاول. دابا غادي ندخل المقروط يطيب في الفران. هذا الشكل ديال المقروط بعد ما كنخرجوه من الفران. سخنت هنايا شويه ديال العسل اللي غادي تلقاو الرابط ديالو اسفل الفيديو في صندوق الوصف، سبق لي وحضرته. غادي نخليهم هنا في العسل مده ديال 3 ديال الدقائق، عاد نحيدهم. الشكل النهائي ديال المقروط بعد ما كيخرج من الفران وكنعسلوه كيجينا على هذا الشكل هذا. الى عجبتكم وصفتي اليوم ما تنسوش الاشتراك في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.